سلام البنات، مرحبا بكم في قناتنا لي ميرفي دو مايا. نتمنى انكم تكونوا بخير. اليوم جبت لكم واحد الوصفه اللي هي لي كريب سالي. كريب مليحه، جيسبر ينالوا اعجابكم. جو لي فيت دونك قلت نبارطاجي افيك فو ما روسيت، لانها وصفه جد رائعه وخفيفه وبلا كما يقولوا يتحضر بالخف ومام طون بزاف بنين. جوزو نشوفوا طريقه التحضير. نبداو بلا بات دو كريب. فوالا دونك هنا عندي ان بتي بول كيما راكم تشوفوا تاع فرينه، عندي ملح وفلفل الكحل، وعندي كاس حليب كيما راكم تشوفوا، كاس حليب تاع 240 مليلتر. دونك واش نديرو؟ نخلطوا هاد النواشف فوحدهم، يعني ما فيهاش كامل حاجه كبيره. وعلاش قلت لكم هي وصفه دقيقه يتم تحضيرها، يعني ما هيش كامل، ما تديلكمش بزاف الوقت، ومام تصدقوني يجوا بزاف بنان بزاف بزاف. دونك هنا تبداو تحركوا. بيان سور هنا سا ديبون لا كاليتي دو لا فارين، يعني الكاس يقدر يروح كامل، يقدر ينقص شويه منه، يعني موان ان دوا، ولا نتوما ديروا حتى تجيكم لا بات كريب تاعكم تجيكم متجانسه. كيما راكم تشوفوا هنا راني درت الكاس كامل، بصح نتوما تبداو تخلطوا حتى تجيكم اون باتا كريب. فوالا تجيكم ما خفيفه بزاف كي الماء، ما ثقيله بزاف كي العجينه. دونك تجيكم جوست. هنا راح نزيدو نوضعوا لها زوج مغارف تاع زبده يكونوا دايبين. فوالا يعني هنايا باش يزيدوا لها بنه، وايضا كانه يضيف هذاك الليدام، يعني باش يعني تضيف لها بزاف بنه كبيره. ميم كي تذوقوا لا كريب هكداك يعني طايبه اصلا الي بون بلا واش يكون الداخل فيها. دونك هنا نكملوا نحركوا ونخلطوا لا باتا كريب تاعنا تري بيان، ونعاودوا نقولوا لكم باش نشوفوهم كيفاش نروحوا نطيبوهم. كريبيير سبيسيال كريب، المهم مقلالي ما تلصق لكمش، تكونوا درتوا قطره زيت، تجو تمسحوها كامل هذيك بلو بابيي، تمسحوا بيان يعني هذاك المقلاة هذيك، وتوضعوا هذيك تبداو توضعوا لا كونتيتي تاع لا كريب تاعكم هكذا بغراف صغير هكذا كيما نديروا البغرير. يعني فوالا طريقه سهله، نوضعوها خلوها بيان ينشفوا، يعني ما يهمش لازم تجيكم مدوره ولا بارفيت، المهم تخرج لكم رقيقه وشابه. ندير معكم الحبه الثانيه. فوالا ديروها بالغراف كيما قلت لكم، هي المهم ولا باس تاع لي كريب ليسونسيال اون بون كريبيير ولا مقله اللي تكون ما تلصقش، باسكو اذا طحتوا في مقله تلصق ولا تكون يعني ماشي مليحه ما راحش ينجحوا لكم، سا سرا امبوسيبل. فوالا دونك فو كومونسي ا فير لي كريب تاعكم هكذا، تدوروها ما تخافوهاش، غير تبدا طيب لكم تبداو ديبلاسيو فيها بيان سور هكذا كيما سبق اني قلت لكم. الشكل دي فوا ميم تجيكم معوجه من الكوتي ولا ما يهمش الشكل، باسكو على فان راح ندير لهم الحشو ونديرهم رزمات، هي المهم ما تتقطع لكمش في الوسط ولا تجيكم يعني ماشي شابه. وي اون بريفير تجيكم شكل مدور بالطبع بيان سور، ولكن ميم تجيكم ناقصه ولا سي با غراف، باسكو كيما سبق اني قلت لكم يا نديروهم رزمات يا نديروهم كيما البوراك، نعمروهم بالحشو، والمهم يعني ما تكونش خشينه، سي سا يعني لازم تكون رقيقه هكذا باش تجيكم مام الماكله تاعكم ما تجيكمش ثقيله وما تجيكم بزاف خفيفه. صدقوني سي ان بلا تري بون ويندار في وقت فريمون ماشي كبير بزاف. فوالا هنا راني ايضا وريت لكم الحبه الثالثه كيما قلت لكم توجور ديروا نفس الشيء هاي ليك وحتى تخرج لكم هاي ليك. جي بريفيري نحطها مباشره في البوطاجي تاعي ونكمل انا الباقي ونعاود نولي لكم. كريب دياولي بعد ما كملت طيابهم، يعني هنا خرجوا لي حوالي واحد 10 حبيبات هكذاك، وانتوما بيان سور فوالا كيما قلت لكم كاين اللي تقطعوا لي شويه، ولكن سي با غراف باسكو من بعد راح نديرهم كي البوراكات ما راح يبان حتى بروبليم. بوغ الحشو بيان سور نديرو الزيت، نديرو البصل بيان سور. هنا يولي ليكم على حسب مقدوركم وعلى حسب ما متوفر عندكم، كاين اللي يحب البولي، كاين اللي يحب باللحم يعني لا فيون داشي، كل واحد كيفاش يحب. هنايا انا عملتها بالبولي كيما قلت لكم. راني عمل البصل هذاك بعد ما تحمس شويه اضفت له البولي بيان سور. هنا تضيفوا الفلفل الكحل والملح، يعني طريقه جد سهله تو سامبلومون سي ريان. ميم ديروها بالملح نفس الشيء، ديروا الملح والفلفل الكحل. هنا ايضا حكمنا درنا
درنا بيشاميل، درنا شويه زبده، ديروا نفس المقدار تاع الزبده والفرينه كيف تخلطوهم مليح وتضيفوا الحليب. هنا كاين اللي يحب يضيف الفرماج، نتوما واش متوفر عندكم نوا د موسكاد، ديروا فلفل الكحل وايضا الملح توجور باش ما تجيكمش صامته لا بيشاميل تاعكم. هنا بعد ما تقالت لي كيما راكم تشوفوا اضفت شويه في الحشو، خلطت لها شويه بيشاميل صوص بلانش. هذاك الحشو تاعي اضفت له شويه لا صوص بلانش هذيك، يعني لا بيشاميل باش يجي معسل. فوالا كيما راكم تشوفوا هنا نديروا الحشو ونبداو ندوروا فيهم كيما الحبيبات تاع البوراك. فوالا وتبلاصوهم في لو بلا تاع الفور بيان سور. هنا هاي لي كيما بلاصيتهم كيما قلت لكم، يعني الحبيبات تاعكم انا تفضلت اني درتهم كيما البوراك، ولكن نتوما تقدروا ديرهم ايضا رزمات هكذا تغلقوهم بلا سيبولات، يعني بهذاك تاع المعدنوس، يعني الورقه تاع ماشي الورقه سي الخيط تاع المعدنوس تقدروا تربطوها بهم. سينو نديروهم تو سامبلومون كي الحبيبات تاع البوراك. انا نكمل الحبيبات تاوعي ونعاود نولي لكم. الحبيبات تاوعي بلاصيتهم في الفور بيان سور، راني وضعت من الفوق هذيك لا صوص بلانش ولا لا بيشاميل افيك دو فرomage. فوالا يعني قد ما درتوا لها الفرماج قد ما درتوا لها هادوما كامل يزيدوا يضيفوا بنه كبيره. فوالا هذيك لا بيشاميل تحطوها كامل من الفوق ونزيدوا نديروا لها دو فرomage غابي هكذا باش تجيكم فريمون شابه ومحمره الله الله. وندخلوها في الفور بيان سور. سي ان بلا اللي راح يطيب في الفور صدقوني سي ان تري بون بلا، بنين بزاف، بنه رائعه، وبيان سور يولي واش متوفر عندكم نتوما بوغ لي فروماج، بوغ اللحم، بوغ الدجاج، كل واحد واش متوفر عندي انا نحطه في الفور ونولي لكم. في طبق التقديم بعد ما دخلته للفور بيان سور تحمر كامل هذاك الفرماج كامل داب. هاي اللي نقسم لكم حبه باش تشوفوا ابوبري كيفاش خرجت. صدقوني سي ان بلا بزاف بنين ويعني خفيف، حاجه خفيفه يعني سا شونج شويه، سي كوم ان غراتان. صدقوني يجي بزاف رائع. نتمنى ان هذه الوصفه عجبتكم وجربوها وما تندموش، فريمون بزاف بنينه. هاي لي كيما راكم تشوفوا راني قسمت معكم شويه باش تشوفوا ابوبري كيفاش جات. الي سوبر بون وخفيفه، يعني ميم هذوك لي كريب جاو بنان وخفاف، ما راحش تحسوا بتقل ولا. سي تري بون، جي ادوري. نتمنى ان الوصفه تاع نهار اليوم عجبتكم. قبل ما نروح ما تنساوش تشتركوا في القناه، تضغطوا على زر الجرس هكذا باش يلحقكم كل جديد في قناتنا، ونقول لكم على بروشان ان شاء الله. بسلامه.